الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا
ربنا اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. بسم الله الرحمن الرحيم
كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا وعدا علينا إنا كما بدأنا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا وعدا علينا
सदक़ल्लाहु